اهلا وسهلا ومرحبا بكم كاملين في هاد لا نوفيل فيديو اللي كنتمنى تعجبكم، وانا متاكده انها غتعجبكم لانها غتكون ان شاء الله اول شيئين ولا انبوكسين. يعني درت واحد لا كوموند وغادي نحلوها اونصومبل ان شاء الله وتشوفوا لي زارتيكل اللي شريت. قبل من هذا الشيء بغيتكم تعرفوا واحد المعلومات بسيطه سويت زعما مون اكسبيريونس بيرسونيل. انا شفت وسمعت ان بزاف لي يوتيوبرز كيتحبسوا ليهم لي كولي ديالهم في لادوان. الا كانت فايته 1400 درهم بحال هكا كيتحبسوا. هادشي اللي سمعت. انا ديجا دايره 2500، هذا ما كانوش كيتحبسوا. قلت بوتيتر مؤخرا ولات هاد المشكله. الوغ دوزت لا كوموند ديالي اللي كانت فيها، دوزت على الله، كانت فيها 2400 درهم هاد المره. باغ لا سويت ملي دازت لا كوموند بانوا لي انهم ما جاياش في كولي واحد، قسموها على 3 كولي. قلت انا بوتيتر على حساب العبار باش في لادوان ما يتحبسوش، يكونوا قلال. هادشي اللي فكرت فيه. اوغ من بعد شفت واحد لي ميساج اللي كيجيو من شيئين ديال لو سويفي ديال لا كوموند ديالكم. وي سي افيري كو كنت غلطه، قسموهم على 3 كولي. علاش؟ لان كاين عندهم بزاف لي ديبو، باغ اكزومبل في هونغ كونغ ولا في دبي ولا فين، وميم في هونغ كونغ كيكونوا بزاف لي ديبو. يعني ملي كيلقى واحد لي زارتيكل ديالك في شي ديبو مستوكين كيرسلوهم ديريكتوم ديك البلاصه. داكشي علاش قسموهم على 3 كولي. هادشي جاني في ان ميساج ديالهم وما تحبسوش. وصلوني دوزت لا كوموند لو 11/9، وصلوني البارح وصبرت ما حليتهمش حتى نحلوهم اونصومبل باش تشوفوهم معايا. يعني 10 ايام داروا، حيت اون فوا كتفوتي 1400 كتكون لا ليفريزون اكسبريس كتسمى غراتويت بيان سور، وما كديرش الوقت بزاف. دارت 10 ايام قد كيف ما العاده، يعني قبل الكورونا وقبل الكونفينمون. هذا هو لو سيستيم عندهم. سينون لي 3 كولي اللي فرقوا ليا باقي واحد ما وصلش. وصلوني 2، واحد ما وصلش. ما عرفتش اكزاكتومون اشنو اللي وصل حيت ما حليتش. اما هما الكولي كيقول كل كولي اشنو لي زارتيكل اللي فيه، كيبينوك لا ليست. يعني من غتحلي تعرفي شنو الكولي الاخر اشنو باقي فيه. داكور غادي نبداو. فوالا هما باقيين فيرمي. المهم مولفاش كنصبر بصراحه، كيضرني راسي كنبغي غابيدمون نشوف شنو كاين كيفاش داكشي جا، مي صبرت كوميم. كان كيجي لو كارطون بحال اون بواط كارطوني كبيره. دابا جات بحال هكذا ان ساشي. احنا نحلو الاول. نبدا ب لي صوندال. قريتينا عوجه شويه معليش. اي فوالا هاد لي صوندال ils sont يعني طوندونس دابا تري على مود اللي فيهم هاد لي تريس وما كاينينش كتير. سينون اونتر بارونتيز واحد لو بوين كنسمع بزاف الناس كي بحال ما كيشكروش لي زارتيكل، كيقولوا تبعنا لي يوتيوبرز لي زارتيكل ما يسون با دو بون كاليتي. مي انا كنقول كنعاود سي كاليتي بري، يعني على حساب داك الثمن اللي هو ناقص. ماشي ثمن يعني دي صوندال في الدو ولا ميم في زاغا ولا في بلاصه اخرى، يعني قل بزاف. حيت لي صوندال في زاغا كيبداو تقريبا من 500 والفوق، عادي طون ولا شي حاجه عاديه، و 600 700 1000 اي بلس. سو كي في هما بالنسبه للثمن ديالهم راه لا كاليتي مزيانه. ما تسناوش يعني شي توب شي حاجه اللي هذا مثلا في لي زارتيكل يكون بوليستير يكون هذا، ولكن كيلعبوا بزاف على لي كوب و لي موديل. سورتو دائما لي موديل ديالهم داكشي اللي خارج طوندونس وجديد وستيلي، هادشي اللي كيجر ليهم بزاف. وفوالا لا فينيسيون بحال هاد التصنيديله الي بيان، بانت لي بعدا صغيره. قيس واخده بزاف. خديت في سورتو في لي صوندال كنقرا لي كومونتير، من الاحسن الواحد ياخذ اون بوينتور دو بلس. اللي كيلبس 40 ياخذ 41، اللي كيلبس 38 ياخذ 39 باش تجي الحاجه هي هذيك. انا ديجا خديت البوينتور ديالي بالضبط في واحد لي شوسور دي اسكاربينتو وشويه جاوني سيري. فوالا نوريكم. انا ما غنديرش ان لوك بوك في الاخر يعني ديال لي فيتمون.
فوالا واش كتبان elle est bien confortable et voilà. سمحوا لي على التحراك باش نوريكم كل حاجه. غنشوفوا لي صوندال الثانيين. هاد لو ستيل حتى هو، هاد لا كولور حتى هي تري على مود دابا، وانا شريت فيها دي زارتيكل، واحد البونطالون، واحد لافيست. انا ما كنتش من الناس اللي عزيز عليهم هاد الموف بزاف، مي قلت علاش لا نجرب واحد خارج وصافي. مي بحال بدا كيعجبني، كيجي زوين صيفي ومبهج شكلو. زوينه الصراحه. ولي صوندال اللي باغاهم يوصلوا ليا غابيدمون هما اطالون وفي دومي طالون وفي لو بلون. باغاهم بزاف تلبيسات باقي ما لبستهمش، دومي سيزون صيفيين شويه الصراحه. ما جاونيش ابارامون، بالحق مازال لو دوزيام فاش. فوالا هادي اون روب بقيت شاكه في لاطاي، خديت الاكس ال وصافي. une robe longue ب la petite ceinture ديالها. فوالا ترى طويله كامله حتى لتحت. نلبسوها مع هاد الصني ديال النيت، وحنا اللبسه كامله. فوالا هادي ماشي صيف يعني ديال هاد الوقت والقدام مازال شويه، حيت ثوبها ساتيني وشويه مزمود. شوف فيها ليلاستيك منا. فوالا وتقدي تبارك الله. اللي تبع لي كوموندون لين هادي تنفع، هادي الضر كيبقى الواحد هادي بحال صغيره شي شويه. اون جوب خاصها تتقيس. فوالا حتى هي راه صعبه طويله. لا فينيسيون rien à dire. شتي مازال الثوب يكون ماشي تال ساباس، ولكن الفينيسيون الا كانت دار بزاره واخا يكون تيسو لا سوا ولا تيسو زعما نوض ما كتبانش شي حاجه زوينه. هذا تا هو سنيتو بزاف، خديتو مع لي صوندال اللي خديت بلونش. هادو تا هما تري طوندونس، كاينين في زاغا اللي ب 1500 درهم. ما كنقولش سي لا ميم شوز حيت في زاغا دو فري كوير، ولكن سي لي ميم موديل. فوالا زوين. هادو دي بوشيت كيتحل هكذا و اي فوالا. نعمرو باش يبان لكم لو ستيل ديالو. هادو كيتهزو هكذا ولا كيتهزو كاريمون هكذا في هاد لو ستيل كيتشدو زوينين بزاف، خارجين في دي مارك كاملين يعني غاليين، سوا دي مارك ديال فرنسا، المهم دي مارك لي شير ماشي بهاد الاثمنه. وسمحوا لي باش نكتب لكم لو بري اكزاكت، غنخليه هنا ولا هنا كيلكو بار، غنخلي لكم لو بري ديال شاك ارتيكل. فوالا
لا فينيسيون غيان ادير. خايفه يكون ندير بس شي شويه مي هانتوما لا الدوبلور لا هنا. شي حد هادي ما عرفتش شنو هي كاع. داكوغ هذا هذا غير توب بحال ان تيسو اللي كيجيو في لو ستيل بحال دي طابلو، كيتعلق غير من لي كوتي. غنخلي لكم لا فوتو ديالو هنا باش تشوفوا كيفاش كيجي. اون شامبر مع دي كانابي ولا شامبر كوشي ولا فيه روج وفيه لا توب. كيتشدع هكذا بحال لو ستيل ديال ان طابلو يعني في الحيط. وانا خديت واحد كبير فيهم لي ديمونسيون، فيهم هذا فيه 2 متر جو بونس على 1 متر ودمي، وواحد بحال كاري فيه 1 متر ودمي على 1 متر ودمي. شنو باقي هنا؟ فوالا هادي واحد لا جوب ما غتعجبش كلشي، خديت طاي كبيره على الاخرى. فوالا القدام فيها هاد لو فيزاج يا ساتيني شويه، شي حد ما كاينه شي كاليتي الثوب ديالها شويه واقف شي شويه فيها هاد لا بريونس، مي غتجي زوينه في هاد الخريف مع ان تيشيرت بلون ولا شي حاجه، دي باسكيت ولا دي صوندال فاشن وصافي ديال الانستغرام. ما غنديرش لكم ان لوك بوك ديال الحوايج دابا باش ما تجيش لا فيديو طويله بزاف. تندير اون دوزيام فيديو ان شاء الله اللي غنلبس فيها كاع هاد لي زارتيكل ونماريهم مع حويجات اللي عندي بيان سور، غير باش تشوفوا كيفاش طلعوا في اللبسه. وناخذوا لو دوزيام كولي. واحد غنخليهم حتى الاخر ونوريهم لكم واحد ليدي سبيسيال لي زوينه وغتعجب بزاف الناس اللي عندهم بنيات. اي فوالا هادي لا دوزيام بوشيت ولا ساك ولا فوالا خصهم كاملين يعمروا باش يبانوا لو ميم ستيل ديال الاخرى، شويه بدلا ليجيرمون، ولكن هذا الابيض احسن دو لوان احسن من هذا. هذا لا تيكستور ديال هذا الجلد ديالو، وفيه حتى هاد لا سانتور اللي زوين. هذا كان ناقص، المهم لي بخي غنخليهم لكم جو بونس ب 129 درهم ولا شي حاجه بحال هكا. نكملو ترى هادي اون سانتور حتى هما اللي راجعين على مود. هاد لي سانتور اللي عراض بزاف كيجيو فوق دي فيست دي شوميز. المهم هادشي كله غنخليه لكم في اون دوزيام فيديو اللي غتكون ان لوك بوك سبيسيال شيئين. فوالا هادي راه مارون فونسي، كيجيو فوق دوك لي شميز اوفر سايز طوال، كيجيو كيبدلوا اللبسه كاريمون، كيجيو ستيلي زوين. زوين زعما هذا التكستور ديالها ليلاستيك جو كونساي، انا عجبتني. شنو باقي؟ هادو قلنا شي حوايج غنخليهم غنوريهم لكم على فوا فيهم واحد لو تيم سبيسيال. تبعوا معايا لا فيديو حتى الاخر. هادي بحال الزيت مال الصغار سامبل عادي
عقلتش عليه بشحال واقيلا هنا غيكون رخص. ديري لي شي 32 ولا شي حاجه بحال هكذا. اي هما دايرين لي هاد لا فورم بحال لي سيرفييت ديال لي فام ولا هذا كيجي يوتيل يتلحوا في الصاك ما كيبقاوش هكذاك باينين. المهم عجبني خديتو صافي. هادو لي بو شوسيت دوك اللي قابطين كاملين، ولكن اللي عجبني فيهم ان لي مونش مخليناه بحال هاد الزيكزاك كيجي حسن ديك الخياطه. وبانوا ليا نورمالمون دابا ولاو دوك لي بول دومي مونش لي اوفر سايز طويل وكلشي، ولكن هكذا بالنسبه للناس اللي دايرين الفوله ولا شي حاجه ما يبغيش يلبس دومي مونش قصير ولاو كيلبسوا هادو تحتهم. زوينه لا كاليتي ديالو كوطون، خصو يجي قابط. ما عرفتش واش خديت لا بون طاي ولا لا. ولي بري غنخليهم حيت ما عقلتش بالضبط، واقيلا 53 درهم. هادو شي لو لانج دو ميزون بحال داك اللي خديت لكم كيدار ستيل طابلو هو يتوب. هاد الوسيدات فوالا هما خديت جوج، هاديك وهادي كيجيو زوينين سور ان كانابي. وخديت حتى واحد دي تيسي ولاو ريسامون كيغلفوا بهم لي كانابي. فوالا لو دوزيام كوسان. هذا شنو فيه الوسط غيكونوا هذا تنكوليه في الميغ ونوريه لكم. هذا بحال ان طابلو بابي بلوتو بحال بابي بان يعني اديزيف اللي كيلصق و سو فورم ديال طابلو، يعني كتكتب فيه بداك الماركور وكيتمسح لي زونفون باش بور ديسيني ولا يخرجوا لي ريفيزيون ولا اي حاجه. ما عقلتش شحال خديت فيه في الطول، جو بونس 2 متر. هذا حتى هو غير ستيكر كيلصق في الحيط، وهو عباره عن هذا باش كنعبروا الطول. غنخلي لكم لا فوتو هنايا من السيت باش تفهموا سي كوا. كيجيو اون بياس ديتاشي دوك لي ديسان داكشي مفروقين وخصك تقادو. وكيبدا من 70 سنتيمتر. ردوا البال اللي اختاه يعني يعبر من الارض 70 سنتيمتر في الحيط يطراسيها عادي يلصق هذا في الاول ديال 70 باش يجي من يوقف الواحد يجي العبار اكزاكت ديال لونفون. حيت كاين اللي شفت انا في دي فوتو في الناس اللي دايرين لي كومونتير كاين اللي لصقوه من التحت كاع. بدا هو فيه 70 سنتيمتر ما يمكنش غتبديه من التحت، خص تعبري من الارض كاريمون 70 تراسي خطيط وعاد نبدا نكولي هذا من ديك 70 للفوق باش يكون اوتيل، يعني كتعبر به ماشي ديكور زعما في الحيط وصافي. فوالا هادو حتى هما عفارت كيقلبوا على دي تروك ودي زاستيوس، يعني ما تبغيش تشري غتشريهم. الافكار بعدا عندهم. هادي ديال البافيت كمامه هادي غادا مع كورونا. فوالا حيت انا خديتهم رقاق بحال شي ملف ديال الوليدات. هادو فيهم بزاف لي كولور ولكن كيرسلوهم يعني دي كولور الياتوار. اللون اللي جا وصافي، اللون اللي جا فكر. انا جاني كلشي في لو بلون وانا عاد بالي درت غير جوج، ما عرفتش علاش 3 ما عقلتش. بيتيت درت حتى ليا انا هما سورتو الكارطابل مع الكتوبه ولا هذا الا بغى الواحد يحيدها في هذا عادي يديرها ولا في لافواتور ولا شي حاجه هكا سامبل. قلت ما يتهرس ما والو للوليدات براتيك وكيتسد هكذا هي كتسرح البافيت وديرها. جاوني كاملين في بلون بلا ما يضربوا ليا الالوان مزيان. و واحد العيبات حتى هما زوينين. هادو سي كوا هادو فيهم واحد البابي هذا عجبني على المنظر ديال هادي ديالهم هاد لابوال ديالهم. فوالا رقيقه بعدا شفتوها تري فين سو كيفي تجليسها في الصويك في جويب في لابوش في اي بلاصه بحال الوليدات في المدرسه
سورتو الناس قبل الكوتي ولا اللي كيدير عندهم لا كونتين كاع كيتغداو وهذا. هادو دي بوت بابي ها هما راه كثير ورقاق. كتجبديها كدير نقيطه الماء وكدير هكذا كيولي لو صابون، يخرج منها لو صابون بحال خداو هاد البابي وداروا فيه صابون ليكيد ويلون سيشي خلاو بحال نشفو. يعني المهم كيرغوي وكتغسل يدياتك. هادو كينفعوا بزاف بعدا. خصها تبقى في الصويق ديال واحد وما عرفتش علاش خديت غير جوج. هادو كان خصني ناخذ كثر الصراحه، خديتهم لي زونفون سورتو مع هاد كورونا يعني ليكول. كان خصني ناخذ ليا الصراحه ما وجو بونس ما يبغيوش يدي ليا الغوز، يعني غناخذو انا حيت دي كارطون ما يبغي حتى واحد ما يبغي ياخذ ليا الغوز، يقولك ديال البنات. فوالا براتيك بزاف. فرح جاوني دابا مع الدخول بعدا سميطه. رقيق هادي عادي. عجبني عر هاد الفيرميتور ديالها. زوينه حتى هي. انا ديجا يعني مجربه لي سانتور ديالهم لحد الساعه ما كحالو ما والو، يعني باقا زوينين. فوالا و دي لونيت راه ماشي خادا ولا ديور، مهم دي لونيت ستيلي باش واحد يبدل بهم. اما ديال ديما وديال الشمس خصهم يكونوا بيان سور دو كاليتي على ود العينين، سورتو pour les photos et tout. فوالا منين حتى وانا باغا نشري هاد لو ستيل، واخا ما عرفتش واش يجي معايا ولا لا. فوالا عندهم لا كاليتي زوينه، لا في بلاستيك لا في دوك اللي بحال دي فيغ. كاليتي ديالهم ريان ادير. وكيجيو في هاد لا بوشيت بلوس. شنو باقي؟ هذا تا هو ما كتختارش اللون، كيجيك لي هذا ديال البروتيكسيون ديال لي بورت. كتدخلو في الباب سورتو اللي باقي عنده الوليدات صغار بزاف، كتدخلو في الباب هكذا وصافي. لابورت كيدخل بحال هكذا باش يعني لا تخبط الباب ما يتسدش ليهم على صبيعاتهم ولا هذا، لا تخبط بالريح ولا واحد خبطو على الاخر ولا هذا. انا عندي هذا المشكل في الدار، خديت عي واحد تنجربو. بقاو هاد اللعيبات تا هما بحال دي تليفون. هادو دي غوم ديال المدرسه. فوالا هذا وهذا دي غوم ديال الوليدات تا هما رقاق لا تخوس او مستيلين وصافي. غيفرحوا الوليدات بحال عنده تليفون بورطابل. الوغ غادي نمشي لي زاشا اللي متبعين واحد لو تيم، وهما اش من تيم مامون في نسبه لي فام اللي عندهم بنيتات في كاع لي زاج كاين يعني وبغاو يلبسوا بحال صافي جولي زعما، وكتفرح حتى البنيه بزاف. مره يكونوا دايرين ستيل لابسين بحال تيل ميغ تيل في تيل ميغ. فانا خديت كلكو زارتيكل انا ولا بتيت دايرين دي زارتيكل قلال شويه اللي فيهم البنيات ديال صغار كاع واحد 3 ans حتى 6 ans ولا 7 ans، و باغ لا سويت من 8 سنين ولا 9 سنين للفوق حتى 14 ولا 16 كاينين لي زارتيكل كثر. فوالا هذا ان او كان كيبان لي عريض بلي مونش ديالو هكا فلوري. هذا قطن سخون ماشي بحال السوربيت غير قطن ولكن سخيخن، يعني ديال هاد الخريف ولا هذا. وخديت البنوته حتى هي لا ميم شوز، وغتلقاو سيغمون دي فوتو في ما باج انستغرام هيجيو سبيسيال. و لا بتيت غتفرح بزاف. لارتيكل سويفون وهو فوالا ما يبغيش يدخل ليا دابا شعري طالع ما غيبغيش يدخل. المهم تندير لكم به دي فوتو. اي فوالا لا ميم شوز اوسي
كاين هادو كيبان صغير مي حتى هو مامون في راه تري الاستيك، يعني غيجي في الرويسه بحال توربون ولا بوني ولا هذا، بلوس دي لونيت. جود غادي تفرح بزاف بزاف، ديما كيعجبها تكون عندها شي حاجه بحالي. ماشي لا ميم شوز بالضبط، البنيات ما دايرينش ليهم الدوغي في لي كوتي، ولكن لا ميم كوب. Et voilà pour la petite. La même coupe هما دايرين في الكوتي بلاستيك. هادو غتفرح بهم بزاف بزاف بزاف. فوالا حتى هو داخل في لو تيم مير في. نتمنى غير البيجامه الصغيره تجي. فوالا ان بيجاما دومي مانش لا بتيت، ولو بيجاما ديالي انا مانش تيسو ديال سخون شويه، يعني بوليستير ماشي كوطون. فوالا مانش انا خديت اكس ال، قلت اللهم العرض يعني في الدار ماشي مشكل، حسن شي حاجه لي سيغي وما تكونش فيها اليز، واخا كيبان كبير شويه ولكن سي با غاف. فوالا دو بوليستير غادي يصبر مي سخون، يعني ما غيتلبسش في الصيف وصافي، ماشي مشكل، يعني لا كاليتي الصيف اللي كيبغي القطن باش الواحد يبقى مبرد. اي فوالا كانوا هادو هما المشتريات ديال شين كاملين، والمشتريات ديال ميغ في هما هاد الاخرين اللي تقاسمت معكم. كنتمنى الفيديو تكون عجباتكم، و سي سي الكا يعني ما تبخلوش عليا بلي كومونتير ديالكم زوينين، وما تنساوش لو بارطاج مع لي زامي ديالكم فامي، مهم لي كونيسونس ديالكم باش ان شاء الله نكبروا قناه اونصومبل، وتشجعوني انا باش ندير يعني مجهود اكثر. بديت كنعكس شي شويه سي ديرني طون، واحد كيسجل كيخدم يعني بزاف على لا فيديو، باغ لا سويت ما كيكونش دي فيو فكيبدا كيعكس شي شويه. نخليكم على خير، و اون بروشين فيديو ان شاء الله اللي غتكون لو لوك بوك شين. سلامه. Thank you.